السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنتكلم عن كيفية اظهار واخفاء الايقونات من التاسك بار او شريط المهام، وهنتكلم برضه عن حل مشكلة اختفاء ايقونة البطارية من التاسك بار. نبدأ الشرح. اول حاجة هنبدأ بيها وهي حل اختفاء ايقونة البطارية والصوت وكيفية اظهارها. الحل الاول ان انت ممكن مكنتش واخد بالك ان هي ممكن تبقى موجودة فوق كده على السهم اللي فوق، اول ما تدوس عليه تظهر ايقونة البطارية والصوت. اما بقى لو هما مش موجودين هنا ولا هنا فهنبدأ بالحل التاني. الحل التاني هو انك تخش على قائمة ستارت، بعد كده تخش على ستينج، بعد كده تخش على آخر واحدة هنا اللي اسمها بيرسوناليزيشن، بعد كده تخش على آخر واحدة اللي اسمها التاسك بار، بعد كده تنزل تحت شوية كده هتلاقي كلمة اسمها select which icon appear on the task bar، هتدوس عليها. بعد كده هيحمل لك كل الأيقونات اللي بتكون موجودة أصلا في التاسك بار. ممكن انت تلاقي عندك بقى أيقونة البطارية والصوت مش متفاعلين هنا، فأول ما تدوس اون كده هتلاقيها ظهرت تحت زي ما انتوا شايفين. وبرضه الصوت ممكن يبقى معمول اوف، فانت أول ما تدوس اون هيشتغل زي ما انتوا شايفين تحت كده. دي الطريقة التانية. الطريقة التالتة برضه هي انك تخش على قائمة ستارت، بعد كده ستينج، بعد كده بيرسوناليزيشن، بعد كده تخش برضه على التاسك بار نفس خطوات المرة اللي فاتت، بس بدل ما تختار أول واحدة هتختار التانية واحدة اللي اسمها تيرن سيستم ايكونز اون اور اوف. هتحمل بعد ما تبدأ تحميلها تظهرلك بالشكل ده كده. طبعا ممكن تلاقي برضه انت عندك اوف، فأول ما تفعلها وتدوس اون هتلاقيها ظهرت. تاني واحدة برضه أول ما تفعلها هتلاقيها اشتغلت. أما بقى لو الطريقة دي منفعتش معاك فهننتقل للحل اللي بعد كده. هتبحث عن كلمة اسمها ديفايس مانجر، بعد كده تيجي عند كلمة باتري وتختار تاني واحدة اللي هي فيها كلمة كنترول ميثود باتري، بعد كده تدوس كليك يمين، بعد كده تدوس على كلمة ديسيبل، بعد كده تدوس يس، بعد كده تعمل عليها تاني تدوس كليك يمين، بعد كده تدوس enable device، فهتبدأ بالظهور معاك زي ما انتوا شايفين تحت كده. الطريقة دي كده بمثابة انك بتعمل ريفرش يعني للجهاز. ده كان بالنسبة للبطارية. اما بقى بالنسبة للصوت هتبحث عن كلمة اسمها سيرفس، هتظهر لك بالشكل ده كده. بعد كده تدور على كلمة اسمها ويندوز اوديو زي ما انتوا شايفين تحت كده، هتدوس كليك يمين، بعد كده تعمل عملية ريفرش، ولو ظهرتش معاك برضو هتعمل على كلمة ريستارت، بعد كده تدوس على كلمة يس، بعد كده ترستر الجهاز من أول وجديد فهتشتغل معاك. بس كده وكده نكون خلصنا شرحنا النهاردة. ولو في أي مشكلة قابلتكم ياريت تكتبوها لنا في التعليقات وإن شاء الله نقدر نساعدكم، ولو استفدت أي حاجة من الفيديو ياريت تدعمنا بالاشتراك في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.